Et كيما تشوفوا حتى جابوا la couette مع les vêtements مع les doudounes. اه واو، بوبو la vie، il a profité يرقد هناك. واو، ايه هنا كيما تشوفوا كاين la tente. لا يا ناس الله يستر، mais ما تقلبت. الله اعلم، الله اعلم. هذه نعطيها الباكي. coucou باكي. شوفوا سميت وانا باقي ندخن bien à l'aise، l'essentiel c'est تقروين tranquille. زلزلة في الزردة. ايه زويطة العالي ايمن انت اخا. ايه القط حب ياكل، واسمها بيلا. بيلا حبت تاكل ديك croquettes تاع جوجو. كما تشوفوا انا لبست la doudoune هذه، جبت la doudoune لبستها، وجبت ال sac à dos تاعي، وجبت ثاني la veste هذه. Vraiment جبت كلش كلش كلش. هذا الجوجو درت له غطيته كي يرقد parce que برد. اي كاميلا تعس في جوجو en attendant انا ندير la vidéo. كاميلا ça va؟ Ça va. Un peu, pourquoi un peu toujours؟ كامي تخاف من tremblement de terre، يعني كاع نخافو، mais ان شاء الله ان شاء الله تجوز سلامات. اويت باش نقدروا. نوال كشند مليح. لسه كادوينن زي بوليني عطا اسمي، عطا اسمي. كامي. Qu'est-ce que t'as؟ Scallop. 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 ده شنو هذا طاشة؟ Scallop. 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 نديرك فيديو. Scallop. كامي qu'est-ce que t'as؟ كامي ça va؟ Parce que c'est trop bon pour elle. خاطر خاطر صعبة او اذا كان ايمن. La tente. اروح ايمن اروح. كما تشوفوا الشتا بدات تصب. ايمن يدير كلش. ماذا يعوش كي نسونا؟ وي يعوش كي نسوون؟ 2000 years later. Enfin بالك ايمن الزنزار. On a réussi. Bonne. والله العليت. كنتي راح ثلاثة. ألا هتحمو تسرشم هتشغل كني. ده انت ده فيديو ايمن. والله احسن نحي لبس تاعي. ايو خلاص كيما تشوفوا رانا داخله tente، رقدنا اليوم هنا. En plus الشتا راهي تصب vraiment مليح. Mais la tente هذه ما رانا تحت السقف هنا في ال jardin، donc جبنا ناكلو la pizza. بسم الله. بسم الله. شوفوها مبينه، ما على باليش la vérité، درت التليفون هكذا والله ما على بالي. Donc بسم الله. دوكا راهي الساعة 9 الصباح يا خير. ما على بالي. واش دير؟ ايه قطعهم صغيورين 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 صغيورين. جوجو حبيت تاكلها؟ يلا كاع ناكلو حتى جوجو ايمن. بسم الله. بنينه. خسارة كان تصمت. معليش تزيد تشرط. ومع en plus شوية مازالها مشعوله. ايوه. مازالها شعله. تحبي تشزمر؟ الشامبينيون. بني ما تدارك وتدمر côté les champignons. انت تحبها تدمر côté les champignons. Les champignons. انت شتي تدمي مال قصة تدمويه la viande hachée. D'accord. يا يا قلاه هنا موحد. كده كلش. كم قلنا له. يعني ما حنا ما على بالناش l'avance. واخا ما شوا. الحمد لله اليوم سطرنا ربي. واخا خير هادي بلا شامبينيون. بلا. جوجو يحب ياكل juste escalope هذاك الفوق. معليش وسخنا كلش. Bien ايمن؟ ايمن عجبو الحال هنا في la tente. افندينا جوجو فن بنعرف. اي دوكا خلاص نروحو نرقدو ان شاء الله. Allez bonne nuit ايمن. Mais vraiment تدفي vraiment la tente هذه مليحة كبيرة. ايمن مليحة افو. ايمن فرحان بزاف كيما تشوفوا كبيرة vraiment. وهنا درنا الدوزان تاعنا الماكلة تاعنا، وهنا الماكلة تاع جوجو، وهنا واحد الناموسه دخلت. اي جوجو رقد هنا. اي انا ثاني دوكا نرقد ان شاء الله. Allez à demain ان شاء الله. صباح الخير ايمن. صباح الخير. دوكا نضنا. Est-ce que ça va ايمن؟ Ça va. وكيما تشوفوا نضنا حبيت direct ناكل. شتي شتي؟ لا لا جيت قررت تشتي مال الياوخ. لا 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 لا. جبنا ثاني كيما تشوفوا ما تاكلش. وشتا مازال راهي تصب. قل لي ايمن وعلاش تضحك؟ تضحك على العربية تاعي. OK merci. قل لي ايمن est-ce que رقدت bien؟ Bien الصراحة قل والله. والله est-ce que حسيت بالبروده شوية هكذا كي غير سميت. وجوجو تاني كرقد معايا. C'est خلاص دينا المخدات للدار طلعنا. Et دوكا رجعنا pour que juste ناكلو. Donc ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like واشتركوا في القناة باش يصلكم كل شيء جديد. تشاو. À la prochaine.